بسم الله الرحمن الرحيم. راح اعملكم فيديو فريد من نوعه، تجربة ناجحة 100%. مثل ما لكم شايفين، هاي طرودة العنب، هاي طرودة العنب جديدة، هاي كلها طرودة. هاد هلا نحن بدنا ناكل مرة تانية عنب. هلا مثل ما لكم شايفين العنب حامل. انا جربت ونجحت معي، بدنا ناكل مرة تانية عنب. نجي لهذا الطرد، بكرة ان شاء الله بأرجيكم النتيجة. هذا الطرد بننظفه، بنخلي بس عين وحدة وبنقصه. شايفين هذا الطرد؟ هلا هذا الطرد ما في عين، بس في عين هون، شايفين هاي العين الصغيرة. بنقص بعد العين 5 3 سنتي، ماشي. نفس الشي، شايفين هاي؟ ها هاي عين هون بنقص، نفس الشي هون في عين، او هاي عين احسن طالعة، بنقص. شايفينها هاي؟ هاي تجربة بتاكل مرة تانية عنب. شايفين هاي؟ هون اقرب عين بنلاقيها على الام بنقصها، اقرب عين على الام هاي، شايفين؟ بنقص اللي فوق. هلا هاي بكره بتعطينا عنب، بكره ان شاء الله برجيكم اياه بس تبلش. شايفين هون؟ لا، اقرب عين هاي بنقصها. هلا بنجي على التجربة اللي اشتغلت فيها انا. هاي التجربة اللي اشتغلت فيها انا، مثل ما لكم شايفين. اول شي هاي العنب، طبعا ضرب العنب بالشمس، شايفينه هون قصينا، هون قصينا، طلع عنا هاي العين. شوفوا عنقودين عنب، هاي واحد وهاي واحد، نسل تاني. نفس العملية هون، هاي عنقود شايفين، وهاي عنقود، نسل تاني. قصينا من هون، تركنا هون. نفس العملية، الحش المقص بالأرض، نفس العملية. شوفوا هاي العنب، شايفين عنقود العنب وينه؟ هاي تركنا أقرب طرد، أقرب طرد، قصينا الباقي، طرد جديد طبعا. شوفوا شو طلع عنا، هاي عنقود وهي عنقود. طبعا العريشة لازم تعطيها مي، وهي واحد هون، نفس التجربة هون، كلها نجحت معي الحمد لله. هاي هون العنب ضربه الشمس شوي، هاي هون، هون أوضح. هاي عنقود العنب شايفينه، هاي العرق قصينا هذا الطرد، شايفين هاي عنقود وهي عنقود. بس أكتر ما فيه أعطيها شوية سماد زيادة، وأعطيها شوية مي زيادة. هذا الفيديو حبيت أعملكم إياه، اللي بده ياكل مرة تانية عنب. مثل ما لكم شايفين هاي عريشة، هاي عريشة، شايفين هداك الطرد؟ هداك الطرد بينجح أكتر، اللي قريب على الأماي بينجح أكتر، بجوز يعطيك أكتر من عنب. يعني هذا الطرد طالع من هون، شايفين من عند الأم، هاي الأم. وين أقرب واحد؟ هاي واحد، اثنين، ها بالنص. انتبهوا للقص، مو من هون جنبه، بيت النص أو بعد شوي. ها هاي العين هون، هاي العين، وهي العين الثانية. بنقص من ناحية العين الثانية هيك، ما بنقرب على هاي العين، بدنا نتركها بنقصها. هاي بكرة بدها تعطينا عنب إن شاء الله تعالى، هاي بدها تعطينا عنب إن شاء الله. نفس العملية هون، بنقص هاي هون، هاي العين، هاي هون، بنقص من هون، يعني فوق العين 5 سنتي. شايفين هذا الطرد كله جديد امنا. هيك بتاكل مرة تانية عنب بإذن الله تعالى. عملت هالتجربة ونجحت الحمد لله رب العالمين. شوفوا هاي كمان هون، شايفين هذا عنقود العنب، هذا جديد. شوفوا من هون، هاي العنب، هاي عنقود العنب، وهاي العنب. نفس العريشة تعطيك طردين مرتين بالسنة. بتمنى ينال إعجابكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.